السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد العقلي، قناة إلكترو السبتة. إخوان، اليوم لدينا التلفاز بيلسون 17 بوصة. هذا التلفاز إخوان فاصل، لا يشتغل. أوصلته بالكهرباء ولكن لا يشتغل. الليد هنا لا يشتغل فيه. إن شاء الله إخوان سنفتح هذا التلفاز ونحاول إصلاحه. السلام أخويا. نعم أخويا، أنا جاي. إخوان، ها هو من الداخل بعد ما فتحناه. إن شاء الله ننزع هذا الغطاء ونذهب مباشرة إلى الباور سبلاي إن شاء الله. هنا هي من الداخل كما تشاهدون الآن.
انظروا إلى هذا المكتف، هو المكتف منتفخ. إن شاء الله سنوصل الكهرباء ونقيس هل هناك فولتية أم لا. ربما تكون فولتية وتكون ضعيفة، أو بعض الأحيان يكون المشكل في هذا الانفرتر. هذا الانفرتر يكون فيه شورت فتنطفئ التلفاز. نوصل الكهرباء إن شاء الله. تكون هذه القطعة نزعناها من هذا الجانب، وهذه فيها الإرسية وكابل الهوائي وبيريتيل. تركب هكذا. لا نحتاج إليه الآن. إخوان إن شاء الله نقيس الفولتيات في الباور سبلاي. نتأكد، نقلب التلفاز هكذا، تكون السوكيت قريبة لنا إن شاء الله. نأخذ الملتيمتر الآن. نوصل التلفاز بالكهرباء ونبدأ بالقياس. بسم الله. نبدأ من هنا. لاحظوا هنا 3.3. اخوان هذا الباور فيها 2 من الدايود. هنا انظر، هنا واحدة تشغل الانفرتر وايس الصوت، والاخرى في المذر بورد. وهنا ربما تكون 5 فولت، وهنا معروفة 12 فولت. هنا ربما تكون 5 فولت. لذا وجدنا هنا 3.8. نكمل القياس. هنا 7 فولت. لاحظوا هنا 3.9. نكمل القياس. هنا 14 فولت. إذن ال 12 فولت موجودة، أو ال 14 فولت موجودة، ولكن ال 5 فولت غير موجود. نكمل القياس إخوان. نعود هنا. لاحظوا، هاي لاحظوا أصبحت 4.3. إخوان هناك سأغير المكتفات كما قلت لكم في الأول. هنا هذا مكتف منتفخ هو. سأغير المكتفات. هاد 2 مكلفة بال 5 فولت. لاحظوا الفولتية ترتفع، لأن هذه المكتفات عندما تسخن تعمل جيدا. لاحظوا 4.5. نقلب، ربما تشتعل الآن الليد، أن الفولتية أصبحت 5 تقريبا. لا لم تشتعل بعد الليد. اخوان سأغير المكتفات إن شاء الله من الأول ونرى النتيجة إن شاء الله. لأن الفولت كان فيه 3.8 بدأ بالارتفاع. وأنزع المكتب الأول. هو المكتب الأول إخوان فيه 470 ميكروفاراد و25 فولت. ننزع المكتفات الأخرى. أنزع هذا المكتف وهذا المكتف. اثنين. يجب أن تكون هنا 5 فولت. لاحظوا هنا بالفعل هاي 5 فولت هنا. هي 5 فولت، وهنا 12 فولت.
هاي إخوان 12 فولت والخمسة فولت. إذن المشكل في هذه المكتفات سيكون هنا. هذه المكتفات هي سأنزعهم إن شاء الله. وهذا المكتف فيه 1000 ميكروفاراد على 16 فولت. ننزع المكتف الثاني. سأقيس إخوان هذه المكتفات 1000 ميكرو 16 فولت. أقيس في الملتيمتر. هذا المكتف منتفخ ولكن سنقيسه إن شاء الله. لاحظوا 30 ميكروفاراد هذا المنفجر. نقيس المكتفات الأخرى. هذا المكتف وهذا المكتف. إخوان أوصيكم دائما اعملوا هكذا. إذا كانت شحنة ستختفي أو تفريغ. دائما تفريغ المكتف هكذا. لا سامح الله وكانت في شحنة سيتلف الملتيمتر. هكذا قيس. بسم الله. لاحظوا 800 700 تقريبا. لاحظوا تنقص تقريبا 300. نقيس المكتف الثاني. تفريغ. الإخوان عفوا. لاحظوا 979 أقل من 1 ميكرو. أقل من 1 ميكرو فاراد إخوان. هذا هو المشكل. إخوان سأريكم ملتيمتر كنت أشتغل بها من قبل. هذه كنت أقيس بها المكتفات. هذه تقريبا ربما اشتريتها في 2000 أو 2002 تقريبا. استعملها بعض الأحيان. كان خاصة هذه الملتمسات خاصة بالمكتفات. سأخذ المكتفات إن شاء الله وأركبها ونركب إن شاء الله المكتفات. ننظف مكانهم.
نركب الباور في مكانه إن شاء الله. نركب هاد الكابلات أو السوكيت ونوصل الباور بالكهرباء ونقيس. نقلب التلفاز. هنا هو الكابل. هكذا نقيس. بسم الله. هنا وجدنا أول 3.8 ثم 4.5. نقيس. بسم الله. الحمد لله الخمسة فولت أصبحت موجودة. نقيس هنا. هي 11 فولت أصبحت. كانت 14 فولت. 11 فولت. نقيس هنا. هذا أرضي. إخوان، بعدما وجدنا الخمسة فولت وال12 فولت ثابتة، نقلب الشاشة لنرى. بسم الله. الحمد لله. المشكل كان في الستاند باي الخمسة فولت. نقلب ونقيس هنا في هذه المكتفات المنظمات حتى لو اشتغل التلفاز. نقيس أنا الفولتيات. هنا هذا المنظم لاحظوا 1.7 وهنا 3.3. اثنين من المنظمات موجودة هنا. هنا هذا الفيوز. هنا يوجد هنا فيوز. الخمسة فولت هذا يأتي من الباور. إخوان، هذا هو المشكل الذي وجدنا في الباور سبلاي، وسببه هو هذه المكتفات التالفة. إخوان، إلى هنا وصلنا إلى النهاية، وإلى درس آخر إن شاء الله. سأجمع التلفاز إن شاء الله.